نعمل حاجة بقى حلوة، كان نفسي اخللها السنة دي لان انا بخللها كل سنة. هنخلل الفاصوليا الخضر. هتقولي لي يا غالية الفاصوليا غالية، بس احنا ما يجيش موسمها، هو ده موسمها. الفاصوليا المانجاتو دي، الفاصوليا المانجاتو دي اللي هي الرفيعة اللباليب دي، ما بتطلعش غير في الشتاء. في الصيف تلاقيها محطبة ومفتلة وما تنفعش البصلة، فهو ده موسمها. واما بتتخلل، احنا خللناها مع بعض قبل كده زمان لو تفتكروا، اما بتتخلل وتطلع كأنها طالعة زي الخيار السوب اللي قد كده، فبتبقى حلوة جدا في التخليل. نعمل حاجة بقى حلوة، كان نفسي اخللها السنة دي لان انا بخللها كل سنة. هنخلل الفاصوليا الخضر. هتقولي لي يا غالية الفاصوليا غالية، بس احنا ما يجيش موسمها، هو ده موسمها. الفاصوليا المانجاتو دي، الفاصوليا المانجاتو دي اللي هي الرفيعه اللباليب دي، ما بتطلعش غير في الشتاء. في الصيف تلاقيها محطبه ومفتله وما تنفعش البصله، فهو ده موسمها. واما بتتخلل، احنا خللناها مع بعض قبل كده زمان لو تفتكروا، اما بتتخلل وتطلع كأنها طالعه زي الخيار السوب اللي قد كده، فبتبقى حلوه جدا في التخليل. نعمل حاجه بقى حلوه، كان نفسي اخللها السنه دي لان انا بخللها كل سنه. هنخلل الفاصوليا الخضر. هتقولي لي يا غالية الفاصوليا غالية، بس احنا ما يجيش موسمها، هو ده موسمها. الفاصوليا المانجاتو دي، الفاصوليا المانجاتو دي اللي هي الرفيعة اللباليب دي، ما بتطلعش غير في الشتاء. في الصيف تلاقيها محطبة ومفتلة وما تنفعش البصلة، فهو ده موسمها. واما بتتخلل، احنا خللناها مع بعض قبل كده زمان لو تفتكروا، اما بتتخلل وتطلع كأنها طالعه زي الخيار السوب اللي قد كده، فبتبقى حلوه جدا في التخليل.